السلام عليكم. اليوم اريد ارويكم هذا الفرن. هذا الفرن جبته وياي من بغداد، طبعا عن تجربة كلش ممتاز. نسوي بيه خبز عروق ونسوي بيه خبز. طبعا يعني انصح بيه جدا. وهذا الفيديو اهداء لصديقتي ام يزن لان كلش حبته، فخليني ارويكم شلون يشتغل وشلون شلته. العلامة مالته معمل الشهد، بغداد الكمالية، نهاية شارع المصرف. اسمه أبو سجاد، حمزة أبو سجاد. طبعا هذا مو إعلان للرجال، بس هذه حقيقة إنه هذا ممتاز. هسه أرويكم الخبز داخله. هذا هو الخبز داخله، باع النار من فوق ومن جوا، يطلع الخبز يجنن يجنن حرفيا. شوفوا الخبز مالته شلون حلو، يجنن. الخبز مالته يجنن. خليني ارويكم شلون جبته. جبت هاي القطعة لوحدها منها من فوق، فتحتها، وجبت هاي القطعة لوحدها لفوق بجنطة، وهاي القطعة الثانية اللي جوا بجنطة ثانية على مود اقدر اجيبها من بغداد. هاي طبعا هاي كلها هم من الاساس منطيني اياها من المعمل نفسه. هاي تفتحون وتسدون منه بهذا، هذا اللي فوق وهذا اللي جوا. هذا الانبوب هذا اني جبته منه، هذا اني جبته منه من وولمارت، لان ما عندنا هم جوزان بالعراق، وهنا ما تشتغل على الجوزان. هاي القنينه هذا جبته من وولمارت، الجوزان بهاي الصونده، وشلت منه انا الصونده الاصلية اللي هي مالت الفرن نفسه، وركبت هذه اللي انا جايبتها. وطبعا ما اقول لكم ايش قد مفيد، اللي يروح لبغداد يتوكل على الله ويجيب من عنده. شكرا للمتابعة، مع السلامة.